السلام عليكم مشاهدين ومتابعين قناة جي اس فور وي. عندنا الدرس السابع من المرحلة الثانية لتعلم على برامج الأرك جي اس بثلاثة مراحل. وصلنا لعند مجموعة أدوات تحليل الملفات الارتفاعات سواء كانت فيكتور أو راستر. طبقات يعني من بتتمثل على شكل نقط أو خط أو مساحة، وراستر يعني مرئيات وصور بيعبرونا عن الارتفاعات. طبعا في عنا تعريفات نذكرهم سريعا وبعدها يتم الشرح بشكل عملي مفصل أكثر. عندنا تجهيز ملفات الارتفاعات، وهي النماذج التي تمثل السطوح الطبوغرافية ثلاثية الأبعاد، من خلال يتم حساب الارتفاع عن سطح البحر من خلال قيمة Z، وهذه القيمة يتم تمثيلها بشكل رقمي على صيغة صورة نقطية أو خلية. طبعا كل خلية بتكون تحتوي على رقم بيعبر عن الارتفاع. عندنا التعريفات، في عندنا نقاط الارتفاع، أيضا في عندنا المسافة الموزونة المعكوسة IDW، والشبكة المثلثاتية الغير منتظمة TIN، ونموذج الارتفاع الرقمي DIM، خطوط الكونتور، والانحدار السلوب، وحساب كميات الحفر والردم. هدول راح يتم التطرق لهم اللي بيعبروا عن النماذج. طبعا جميع هدول زي ما حكينا عنهم بيعبروا عن الارتفاعات لفهم تضاريس أي منطقة جغرافية. بهذا الدرس يتم التعرف عليهم ومعرفة الفرق بيناتهم، ونبدأ من عند نقاط الارتفاع كيف نحصل عليهم. من خلال يتم استيرادهم من جوجل ايرث، وبعد تحويلها إلى ملف تدعمه برامج الأرك جي اس، يتم تمثيلهم من خلال استخراج طبقة نقطية، وكل نقطة بيكون لها قيمة الارتفاع في حقل الارتفاعات. نفتح برنامج الجوجل ايرث، نروح على أي منطقة جغرافية إحنا مهتمين فيها، نطول منها مناسيب الارتفاعات عن سطح البحر. طبعا الأفضل أن تكون منطقة معروفة لسهولة الوصول إلها. أنا راح أختار منطقة معينة، مثلا هاي المنطقة. أولا يجب إضافة أد باث، نضغط هاي الأيقونة من برنامج الجوجل ايرث. بعدها بيتم رسم نقاط الارتفاعات بهاي الطريقة. جهزنا نقاط الارتفاعات. طبعا احنا بنقدر نقاط الارتفاعات هو نجيبه من مسح ميداني، فاحنا يعني نفرض انه احنا صار عندنا تقرير GPS بيمثل عنا نقاط رصد مسح ميداني بيمثلون الارتفاعات. لكن عنا من خلال برنامج الجوجل ايرث بعد ما تم حفظ الملف، طبعا انا الملف اللي رسمت فيه نقاط الارتفاع لو عملت على بروبرتيز ده اسميه مثلا تيست، اعمل اوكي. بعديها بنروح عليه، هي صار اسمه تيست، رايت كليك، نكبس على الحفظ، نختار مكان الحفظ. طبعا الصيغة لازم تكون KML. بعدها بنعمل سيف. بعدها بنفتح متصفح الانترنت، بنروح على موقع، راح اترك لكم رابط الموقع في اسفل وصف الفيديو. تيجي عندنا بفتح عندنا الموقع بهاي الطريقة. بنروح على اختيار الملف، نختاره، نعمل اوكي او اوبن. بعديها بنعمل convert، نحوله لنموذج ارتفاعات، نضغط عليها بتجينا صفحة ثانية. من خلال هاي الصفحة الثانية نعمل داونلود. بنزل من عندنا الملف، انا راح اعمل له كات واحطه على المكان المطلوب. هاي بيست هذا الملف.
هيك صار يدعموا برامج ال ArcGIS بتعرف عليها. أما الملف اللي حفظناه تيست غير مدعوم من برامج ال ArcGIS. احنا بهاي الطريقة خلال هذا الموقع صار عندنا الملف مدعوم من قبل برامج ال ArcGIS. نفتح ال ArcMap، بعدها بنروح على ال ArcToolbox، على مجموعة صناديق التحويل from GPS. فاحنا بنعتبر انه هذا الملف اللي جبناه جاي من تقرير نقاط رصد ميداني لسهولة التعريف او الفهم. بعدها بنروح على الانبوت GPS فايل، نختار مكان الحفظ، طبعا النتيجة راح تكون طبقة نقطية بتمثل الارتفاعات، تظهر لنا بهذا الشكل. لو عملنا open attribute table يظهر عنا حقل أسهم الارتفاعات. عنا الارتفاعات بتبلش من 745 متر فوق سطح الأرض أو فوق سطح البحر، وأعلى ارتفاع 843، يعني تقريبا 100 متر في عنا مناسيب الارتفاع. هيك احنا وصلنا للخطوة الأولى، إنه نحول أو نستخرج طبقة نقطية فيها الارتفاعات. أما الخطوة اللي بعدها في عنا المسافة الموزونة المعكوسة ال IDW. طبعا يتم استخراجها من الطبقة النقطية. شو المقصود في هاي الأداة أو عفوا شو المقصود في هذا المصطلح أو في هذا النموذج ال IDW، اللي هو في عنا مسافة بين النقط. إنه هون النقط، هاي النقطة معروفة الارتفاع وهاي معروفة الارتفاع، في عنا هون فراغ. فإحنا أو هاي الأداة تفرض قيم متشابهة. يعني كيف يتم التعريف عنها؟ إنه في عنا مناطق غير معروفة الارتفاع اللي هي بين النقطتين، يتم تقريب النقط القريبة من الأخرى تكون متشابهة إلى حد ما أكثر من النقطة البعيدة. تطبيق عملي، إنه يعني في عنا نقطة هون معروف الارتفاع، هون معروف الارتفاع، بالوسط فيش عنا نقاط، وفي اليمين والشمال فيش عنا نقاط. فهالأداة توجد لنا جميع القيم الغير معروفة. طبعا احنا بنقدر نوصل لل IDW من خلال ال 3D Analyze Tools أو من خلال ال Special Analyze Tools. ممكن نروح على Interpolation ال IDW. طبعا فينا كثير أدوات في نموذج الارتفاعات تكون متكررة موجودة في هذه المجموعة وبهاي المجموعة. لو رحنا على ال 3D Analyze Tools في عنا في عنا صندوق الراستر Interpolation. شغلنا ال IDW نفس نفس الهدف، يعني بعطونا هذول الأدوات. لو قرأنا هون الوصف نفسه موجود هون. احنا بنقدر من خلال منطقتين نوصل لل IDW. بالإضافة لذلك نقدر احنا من شريط أو من أداة السيرش نكتب هون IDW. طبعا أنا اخترت tools عشان أسرع للبحث ولا للخيارات. هاي في عنا ال IDW محل ما ذكرت موجودة عنا هون وهون، أيضا موجودة في عنا في مجموعة أخرى، لكن الهدف اللي تعطينا إياه مش نفس الهدف اللي إحنا بدنا إياه، اللي هو إيجاد القيم الغير معروفة الارتفاعات بين كل نقطة ونقطة. تمام، عنا ال IDW نختارها، نختار طبقة النقط. طبعا ال Z value لازم يكون الحقل في الارتفاعات. نترك الخيارات ديفولت زي ما هي، أي تغيير ممكن يؤدي لحدوث إيرور معين للأداة، فإحنا نتركه ديفولت، فقط بنضيف طبقة النقط.
نعمل اوكي، راح يظهر عنا طبقة ال IDW. طبعا عنا الأبيض والنو داتا أبيض، وفي عنا منطقة هون برضه باللون الأبيض. خلينا بس نستبدل لونها باللون الأحمر للتوضيح أكثر. طبعا احنا النقط عنا موجودة هون، صار في عنا مناطق أعلى غير دقيقة تعتبر. طبعا احنا نقدر من خلال ال IDW نضيف نقطة كمان مرة. نقدر نعمل على بيئة العمل ونختار ال Processing Extent، نختار مثلا طبقة معينة على أساس إنه المخرج من هاي الأداة يكون بس في الحد المطلوب، يعني كل المنطقة اللي هون يعملها قط، اللي هون مبنيها قط. بس هذا موضوع ثاني مش مشكلة، يعني احنا خلينا نهتم في الموجودين فيه أو نهتم في الهدف من هذا الدرس. هلا صار عنا احنا طبقة ال IDW، بدنا نعمل شبكة مثلثية غير منتظمة، TIN اختصارها. طبعا شو المقصود فيها هاي؟ طبعا تستخدم لإنشاء السطح ثلاثي الأبعاد من خلال توصيل خطوط بين النقاط. هاي الخطوط بتكون على شكل مثلثات بتمثل الارتفاعات، وكل ارتفاع أو كل مثلث يعني بمثله، أو كل مثلث بأخذ لون معين، هذا اللون بيكون ارتفاع معين. كيف احنا نقدر نعمل هاي شبكة المثلثات الغير منتظمة؟ من خلال صناديق ال 3D Analyze Tools، بنروح على ال Data Management وعلى صندوق ال TIN ونعمل Create TIN. طبعا نختار طبقة النقاط، يفضل نختار ال Coordinate System. عندنا في هاي الخانة لازم نختار الارتفاعات، الحقل، يعني في عنا حقل اسمه الارتفاعات، بنعرف الأداة على هذا الحقل. بعدها بنعمل اوكي، بيظهر عنا شبكة المثلثات. خلينا اللون الأبيض نستبدله بلون مش موجود عنا، مثلا لون أخضر. تمام، نغلق طبقة النقاط. إذا بنلاحظ لما نعمل زوم إن عنا خيالات، هاي الخيالات أو بتعبر عنها مثلثات. هاي لون، هاي مثلث، هاي مثلث، كل مثلث بيعبر عن ارتفاع معين بهاي الطريقة. طبعا شبكة المثلثات الغير منتظمة أنا بفضلها أو بعتبرها أفضل من ال IDW من حيث الفهم، فهم تدريس المنطقة الجغرافية والظواهر الجغرافية الطبيعية والبشرية. طبعا هيك احنا خلصنا من شبكة المثلثات الغير منتظمة. في عنا نموذج ارتفاع رقمي اختصار ديم. طبعا هذا ملف بيحتوي على بيانات بيتم تمثيلها بشكل رقمي على صيغة صورة نقطية، وكل نقطة أو خلية تحتوي على قيمة بتمثل مستوى أو بتمثل متوسط الارتفاع عن سطح البحر في مساحة الخلية. طبعا الهدف منه تمثيل الظواهر الطبيعية والبشرية ثلاثة الأبعاد XYZ. طبعا إجمالا جميع هدول الارتفاعات أو النماذج بعطونا نفس الهدف اللي هو تمثيل الظواهر XYZ. لو رحنا على الارك ماب، طبعا الدم اللي هو عبارة عن راستر، فاحنا من خلال ال 3D Analyze Tools بنروح على صندوق التحويل، بنروح على From TIN، بعديها على TIN to Raster، نختار ملف TIN. هون يفضل طبعا نترك كل اشي ديفولت، لكن في عنا هون النموذج او التمثيل انه يكون من خلال الخلايا.
بعد ما اخترنا هذا الخيار نعمل اوكي. بيظهر عنا نموذج ارتفاع رقمي. اعلى قيمة 843 متر بوينت 724 واقل قيمة 745. هم نفسهم الارتفاعات من الاصل جايين من نقاط الرصد. هيك احنا صار عنا نموذج ارتفاع رقمي. النقطة الخامسة او التعريف الخامس عندنا خطوط الكونتور. شو المقصود فيها؟ يعني تمثيل الارتفاعات من خلال طبقة خطية، يعني فيها خطوط. كيف في عنا طبقة نقطية وطبقة بوليجون او مساحة، في عنا طبقة خطية بتمثل الكونتور، فيها مجموعة خطوط، كل منطقة متشابهة بالارتفاع يمثلها خط، وبين كل خط وخط في عنا مسافة. هاي المسافة تسمى بمستوى الكونتور. يعني كل ما زادت المسافة بين الخط والخط تعتبر المنطقة قليلة الانحدار. أما كل ما اقتربت الخطوط من بعض يزيد الانحدار. عندنا من خلال مجموعة الأدوات السبيشال أنالايز تولز بنروح على السيرفيس، بعدين بنختار الأداة الكونتور. طبعا هون احنا بحكينا انبوت راستر، نقدر نضيف اي راستر اللي هو الدم. نروح على الدم. هاي عندنا هذا الدم. طبعا احنا نقدر نغير اسماء. طبعا انا الاوتبوت كله بكون على الديفولت. نقدر انه احنا نرتب شغلنا ونعمل مثلا رايت كليك على اي طبقة سواء فيكتور او راستر، نعمل داتا واكسبورت داتا، نختار النوع والاسم ومكان الحفظ ونحفظه في مكان آخر. لكن لسرعة الوقت يتم الحفظ في الديفولت. طبعا نرجع لموضوعنا الكونتور. بعد ما شغلنا أداة الكونتور في عنا انبوت راستر اللي هو الدم. مستوى الكونتور طبعا أنا بدي أخليه متر لسهولة الفهم عشان نعرف المناطق بين الخط والخط. خليه متر. طبعا كل ما قل عن متر بتزيد الدقة والفهم لتضاريس المنطقة. نعمل اوكي. ظهر عندنا مجموعة خطوط. هاي الخطوط كما تم ذكره انه هي بتشمل على الارتفاع. كل خط ارتفاع معين. يعني نعمل سيلكت على خط واحد، زوم تو سيلكت. جميع هذا الخط ماشي بهذا الاتجاه ارتفاعه رقم واحد. يعني لو عملنا open attribute table وعلى السيلكت، هذا اللي عملنا له سيلكت ارتفاع 824 متر. خلينا نفهم الكونتور أكثر. حكينا في التعريف إنه كل ما زاد الخطوط من بعض بزيد الانحدار. كل ما قلت المسافة بتكون المنطقة، يعني خلينا نسميها غير وعرة، يعني سهولة المشي فيها سهل بكون. زي المنطقة اللي هون مثلا، هاي منطقة قليلة الانحدار. أما لو رحنا على منطقة شديدة الانحدار زي المنطقة اللي عندنا هون مثلا، المناطق اللي عندنا هون في هذا الزوم المعين، مناطق اللي هون مثلا في عندنا شديدة الانحدار. عندنا هون منطقة منيحة، يعني إذا في عنا عمليات ردم وحفر بكون المنطقة هون أقل تكلفة. بس القط والفل أو الهدم والردم في مناطق زي مناطق الجنوب راح تكلف كثير. ممكن يكون الكونتور أسهل للفهم من خلال باقي الراستر أو باقي الطبقات. ممكن يكون يفضل يعني متر أو 10 متر إذا كانت المنطقة أكبر. يعني كل ما زاد المنطقة الجغرافية اللي نطلع منها خطوط كونتور بنزيد قيمة مستوى الخط أو المسافة بين كل خط وخط. عندنا في إشي اسمه السلوب.
أو الانحدار. يعني إحنا هذا الانحدار يتم اشتقاق نسبة الانحدار من ملف دم ليتم حساب قيمة الانحدار، وكلما اقتربت القيمة من الصفر بقل الانحدار، ويتم تمثيلها من خلال مجموعة ألوان لسهولة الفهم بهاي الطريقة. خلونا نجرب. نغلق الكونتور ونروح على السيرفيس حال ما كنا في السبيشال انالايز تولز، نروح على الأداة سلوب، أو من خلال ال 3D Analyze Tools بنروح على راستر سيرفيس، نختار سلوب. في عنا موقعين إلها. تمام. هلا من وين بتم اشتقاق السلوب؟ من ملف دم. هاي عنا ملف دم بندخله، كل شي ديفولت بنخليه، بعدين بنعمل اوكي. ظهر عنا السلوب. طبعا قليل الانحدار لونه أخضر، شديد الانحدار اللي هو أحمر لونه. طبعا احنا بنقدر نعمل تصنيف لسهولة الفهم نسميها. في عنا الخيار الثالث بنروح على Classify، نختار Equal، نختار مثلا احنا لسهولة الفهم خليه مثلا 5. اوكي. قليلة الانحدار أو المناطق اللي فيها انحدار بسيط لون أخضر، وأحمر شديد الانحدار نعمل أوكي. البرنامج أو الأداة هاي سهلت لنا الفهم. هذا المناطق بكون أقل تكلفة فيها عمليات الهدم والردم، هذا المناطق تكون شديدة. طبعا الرسمة جت في هاي الطريقة ليش؟ لأن أنا عملت تصنيف، أما باقي المخرجات ما عملت عليهم تصنيف. كلهم بقدر أنا أعملهم تصنيف بأي طريقة، وبدل ما هو موجود عندنا هون 10 أو 8 تصنيفات بقدر أضيفهم أكثر، 10 20 حسب الهدف اللي أنا بستخدم منه هاي الأداة. بعد ما خلصنا من الانحدار في عنا إشي اسمه كميات الحفر والردم، يعني القط والفل. يعني كيف إحنا بنقدر نحسب الحفر والردم من خلال مستوى ارتفاع مطلوب. يعني في عنا مثلا مجموعة مناسيب من 100 ل200، أنا بدي أعمل الحفر والردم على مستوى 150 مثلا. 150 ارتفاع 150 هو المطلوب. المقصود في كلمة مطلوب يتم تحويل التن TIN to raster ملفين، ملف لمنسوب واحد اللي هو 150، الملف الثاني بيكون هو الملف الأصل. تطبيق عملي. يعني عنا خلينا أسهل، في عنا الدم اللي هو الملف الراستر، هذا فيه الارتفاعات 843 وفي عنا 745. عنا هذا الطبقة نعمل عنها كوبي، يعني نعمل اكسبورت. مقصود فيها كوبي يعني نعمل اكسبورت، مش مهم الاسم، خليه اكسبورت اوتبوت. هاي عنا طبقة عملنا لها كوبي، نعمل edit start editing، بعديها بنعمل open attribute table، نختار 804 field calculate أو 807. مش مهم القيمة، المهم إنه الفكرة كيف. تمام. بعديها greet TIN، اختار هذا الملف، نعمل اوكي. بعديها greet TIN جهزناه، بدنا نروح على نعمل ملف راستر، نختار حجم أو نختار الخيار حجم الخلية،
ظهر عنا هذا الملف 804. بنروح على الأداة سيرفيس قط فيل، نختار القبل ملف الدم جميع المناسيب، بعدها المناسيب الجديدة أو منسوب واحد، نعمل أوكي. ممكن هذا يكون بشكل أوضح. وين في منطقة زرقاء بتم فيها الحفر، وين في منطقة فيها أحمر بتم فيها الردم. أي قيمة سالب بتكون للردم، يعني هاي المنطقة بدنا نزيد عليها، لازم تكون أقل من 807. 804 79 804 802 800 799، يعني بدها تكون الارتفاعات فيها أقل من 807. 807 القيمة اللي أنا وجدتها اللي اعتمدت عليها، القيمة المطلوبة أو المختارة. أما أي إشي بيزيد عن 807 بدنا نعمل له حفر يعني اللون الأحمر. نروح على اللون الأحمر، أو عفوا مش اللون الأحمر، اللون الأزرق بده يكون أكبر من 807. هاي 810 811 812 كله أعلى من 807. إذا اللون الأزرق هو للحفر، بدنا نحفر كل هدول المناطق عشان نوصل للمنسوب 807. أما المناطق الحمراء راح يتم فيها عمليات ردم ليصير مستواها 807 متر فوق سطح البحر. طبعا بعد ما نعرف المناطق الحفر والردم بيجي عنا انه مهندسين التربة او مهندسين الجيومورفولوجيا بيقرروا المناطق انه كيف بظبط فيها مثلا تربة، فيها صخور، قديش تكلفة الحفر، قديش تكلفة الردم، وهكذا. نهاية الدرس الخاص بالارتفاعات، بتمنى أنكم استفدتوا من شروحات اليوم، والسلام عليكم. لا تنسى تعمل سبسكرايب لمتابعة القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، ولايك وشير الفيديو لتفيد أي شخص حابب يتعلم على ArcGIS. رابط القناة على الفيسبوك بأسفل المقطع تجدوه. وشكرا للمشاهدة، والسلام عليكم.